Bonjour. Aujourd'hui, on complète par l'explication du chapitre 3, nombres décimaux. Addition et soustraction. On fait l'addition et la soustraction des nombres décimaux comme celle des nombres entiers, en plaçant les unités sous les unités et les virgules sous les virgules, et ainsi de suite. يعني الاديسيون هي البلس، الموان هي السوستراكسيون هي الموان. كيف بنعمل اديسيون؟ مثل ما بنعمل اديسيون سوستراكسيون نفس الشيء، مثل ما بنشتغل بحالة النمبر اونتي. يعني شو بنجي بنعمل نحن هون؟ عندنا هون 2 نمبر، بنحط يونيتي تحت اليونيتي، ديزاين تحت الديزاين، اكسترا. اهم شغله نعملها نحط الفيرجول تحت الفيرجول، يعني الفيرجول اللي فوق بحط تحت الفيرجول تاع تاني نمبر، بنرجع ديزيام تحت الديزيام، سنتيام تحت السنتيام، اكسترا. دومام عندنا 3 نمبر بهذا الشكل، نعمل لهم بنرتبهم. نرجع بنعمل اديسيون، بنبلش من عند بريمير شيفر ا دروات جوسكا لا ديرنيير شيفر ا غوش. سوستراكسيون دو ميم، بنحط الفيرجول تحت الفيرجول، يونيتي تحت اليونيتي، ديزاين تحت الديزاين، اكسترا. بيرجع ابري لا فيرجول ديزيام تحت الديزيام، سنتيام تحت السنتيام كمان، اكسترا. وبنعمل السوستراكسيون بنفس الطريقه، بنستعير اذا كانت اصغر اللي فوق اصغر من اللي تحت بهيدا الشكل. بس نوصل لعند الفيرجول بننزلها، حتى بالاديسيون بس نوصل لعند الفيرجول بننزل. هون اذا كان في عندي زيرو بقدر احط، اذا ما كان في عندي زيرو او ما عندي شيفر هون فوق هودي الشيفر الموجودين تحت مثل هاي الحاله، بحط زيرو فوقهم. يعني بكل مطرح فيها فراغ بقدر احط زيرو. هون الزيرو بنسميه زيرو inutile. On ajoute des zéros pour avoir la même ordre de décimale، مثل ما قلنا لحتى يصير في عندنا نفس الاوردر دو ديسيمال، يعني ما عندي فراغ بالكلاس. طيب هلا الملتيبليكاسيون دي ديسيمو، كيف بنعمل ملتيبليكاسيون؟ Pour multiplier deux nombres décimaux, on est prêt sans tenir compte des virgules. يعني بيجي هون 2 نمبر ديسيمو، بعمل له ملتيبليكاسيون بدون ما اخذ بعين الاعتبار وجود الفيرجول. بعمل لها 2 نمبر ملتيبليكاسيون. شو برجع بعمل؟ Puis on sépare par une virgule. اخر شيء بس يطلع معنا البرودوي توتال، يعني الجواب النهائي البرودوي توتال، شو بنعمل؟ بنحط له الفيرجول. كيف بنحط الفيرجول؟ Le produit en commençant par la droite autant des chiffres décimaux qu'il y a dans les deux facteurs. بنبلش من عند الدروات، تبعد شيفر عقد الموجودين بالاثنين فاكتور بالملتيبليكوند والملتيبليكاتور، يعني باثنين نمبر اللي عم نضربهم بعض. كيف؟ اكزامبل، trouvons le prix de 4,12 kg de bonbons à 5324 دولار le kilogramme. بدي اجيب البري لهو وعندي الكيلوغرام هالقد حقه. بيجي بعمل له ملتيبليكاسيون. كيف؟ بحط هيدا النمبر، بحط حد تحته هيدا الملتيبليكونت، هيدا الملتيبليكاتور، ببلش اضربهم كانه ما في فيرجول. عندنا الملتيبليكونت في بقلبه 4 شيفر ابري لا فيرجول، والملتيبليكاتور في بقلبه 2 شيفر ابري لا فيرجول. هلا بنشوف هاي وين رح استفيد منها. شو بيجي بعمل له ملتيبليكاسيون. عملنا ملتيبليكاسيون، première produit partiel, deuxième partie produit partiel, troisième produit partiel، بعمل لهم اديسيون. هلا اخر شيء بدي اشوف وين بدي احط الفيرجول. يعني انا اول شيء بعتبر انه ما في فيرجول. كيف؟ هون قلنا انه عندنا 4 شيفر ابري لا فيرجول، وهون عندنا 2 شيفر ابري لا فيرجول. 4 بلس 6 بيعطي 4 بلس 2 بيعطيني 6. يعني انا بالبرودوي توتال بدي يطلع عندي 6 شيفر ابري لا فيرجول. كيف ببلش عاد؟ ببلش دو دروات jusqu'à gauche. بعد 6 شيفر وبحط الفيرجول. 1 2 3 4 5 6 وبحط الفيرجول. بهذا الشكل بنعمل ملتيبليكاسيون ل دو نمبر ديسيمال. طيب اذا كنا عم نعمل ملتيبليكاسيون بار 10 100 1000 etc، يعني ملتيبل دي 10. Pour multiplier un nombre décimal par 10, 100, 1000, etc., il suffit de déplacer la virgule de 1, 2, 3 ranges vers la droite. يعني الملتيبليكاسيون بواحد من هون الشيفر او واحد من هون نمبر بتحرك لي الفيرجول لقدام بحسب عدد الزيرويات الموجودين قدام الان. يعني هون 10 قدامها في 1 زيرو، الفيرجول بدها تتحرك بس خطوه واحده لقدام vers la droite. à gauche vers la droite على اليمين، بتقرب وحده صارت عندنا الفيرجول هون. كانت 6 هون، المفروض يكون الريبونس 64,78. هي كانت 6,478 بتصير 64,78.
هون عندنا 7,003 فوا 100 100 في 2 0 يعني بدها تقرب 2 رونج فير لا دروات ووحدة نطت عن أول شيفر و2 بتصير 700,3. طيب 0,03 فوا 1000 عندنا 3 شيفر يعني بدها تقرب 3 1 2. طب هون في فراغ بنقربها بنحط 0 بتصير فيرجول هون وبتطير لأنه تيل ما في بعدها شيفر بيطلع عندي إياها 30. بهذا الشكل بس نكون عم نضرب ب 10 100 1000.